مسخرة، ولينا اضحوكه. ودابا الجزائريين ما دولتهم، ما خريطتهم، ما الصحراء ديالهم، ما حتى حاجه، وناضوا داروا قالوا لك والله لا لعبنا، وما لعبوا لا ذهاب لا اياب. شنو دارت لهم الكاف؟ كاع حكمت عليهم خساره. مع العلم ان اتحاد العاصمة كانت فرقه قوية وهي ال champion، جات كدافع على كاس الكونفدراليه وال demi-finale، لان راه مبقى لها والو la coupe، وبامكانها تربحك بالكره، ولكن هما غير زكرافك انت، قال لك وانت غادي دابا منبطح وغتمشي تلعب عندهم بدون خريطه. وفين هي النفس؟ وهذاك العام اللي فات ثاني بقيت علينا الشان هذا، ندافع على وحدتنا الترابيه ولو بقي فيها عرق واحد، ومعيط الراديو مارس على قبل الشان. ما حكموا عليهم لا في الشان لا الجزائر، ما حكموا عليهم والو. وانت ما لعبتيش وسجلوا عليك الانسحاب وما ربحتيهم حتى حاجه، وما هما كيلعبوا ما توقفوا ولا كل مره. علاش؟ حيت ما مدورش بك الناس ديال القانون الرياضي، دور بك الطباله ديال الصحافة اللي خرجتوا لهم الدعم بالحكومة ديالكم انتم في كورونا 135 مليار. الصحافي تا هو بايع الذمة ديالو، الحرية ديالو كامله، حرية الصحافة اللي ما كتباع ما كتشرى. في الدستور الامريكي كاتبين حرية الصحافة من اول فصول ديال الدستور. انت صحافي في المغرب باع الكرامة ديالو، باع الحرية التعبير ديالو، باع كل شيء مقابل درهم. ما قادرش تيدوي على هذا الموضوع، ما قادروش ينبهوا يقولوا له اسي. وانا ما محامي ما قانون رياضي، باحث بحال جبت لك المواد العام اللي فات، وسبحان الله هذوك المواد العام اللي فات القانوني عطيتك هو اللي حكموا عليك في الطرف. ما يمكنش يكون عندنا الناس ما عارفينش هادشي، ولكن نتوما لا، كاين oui c'est bravo دير هذا. المطبلين دابا ولاو عندهم جوج وجوج، البارح كيقولوا هضره ودابا هضره. لا قانون لا خويا، هذا راه الوحدة الترابيه، الوحدة الترابيه لا تساوي. ما غنلعبش، ما غنلعبش. شنو غدير هاد الكاف؟ غتخسر عليا ب 3-0 وما ماشي مشكل. راه اتحاد العاصمة خسروا عليا ب 3-0 وقبل ما ماشي مشكل. الكرامه، العز، عزه النفس، ما نخسر ولكن.